انت. يحفر قدام الكاميرا. كان نفسي يحكي معي ابونا، قال لي حج راحوا شق الدار او اسمه بس تحرك. نزلت الدار كلها هي انا شايفها. حدا غيرنا انا وياك. طلعوا. يا بابا يا بابا. هذا البيت، هذا البيت. خلص اعطوني صورة يا جماعة. يلا تفضل استاذ عمر. انا امتى تدخل مكاني يا استاذ عمر؟ وين بتصور؟ روح معي. تعال. هي احنا عند الطلعة. خليك شوي.